اقسم بالله حتى هذا هو السيرو اللي غادي يهنيك من هذيك الكحه الناشفه كيف ما كان نوع الزكام غادي يهنيك، والبالغين والصغار. انا هذا هو اللي كيهنيني. ما تنسوش اللايك واشتراك وشي تعليق، خليو لي قليبات وخليكم على بخير وعلى خير ان شاء الله. كيف ما العاده مبروك عباشركم مره اخرى. كيف ما كتشوفوا انا اليوم جيت لكم بهذا السيرو. ما تتخيلوش صدمني ولدي مرض ليا على غفله، وهذا السيرو هذا راه الطوب البنات. ديما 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 هو اللي كنستعمل ليه، كينفعني. هو المنقذ ديالي. كيمرض ليا ولدي على سبه ديما هو كضربو البرد، وكنلقى ديما هذا السيرو هو المعالج ديالو. ولدي من النوع الحساس اللي في ساعه كيضربو البرد والبرد ديالو خايب، وجربت كاع السيروات ما عمرني حصلت على النتيجه اللي كنحصل عليها بهذا السيرو هذا. هذا السيرو هذا التركيبه ديالو خاصه ومصنوع من واحد العشبه، واحد العشبه اللي طبيعيه وضد السعال. بغيت نتقاسم معكم اخواتاتي، هذا هو المشروب لمعالجه السعال البنات، بروسبان. زوين بزاف وماشي كاي سيرو، حيت كون ما كانش سيرو متميز انا ما غاداش ندوي عليه، لاننا كندوزو سيروات، كندوزو قويلبات، كندوزو شحال من حاجه، وبعض المرات ما كتعطيكش هذيك الحاجه النتيجه. وهذا هو اللي كيبقى فيك. وكيف ما كتعرفوا الدراري الصغار ماشي بحال الكبار، يعني يبقاو غير يجربوا غير يجربوا هكا كنضروا المناعه ديالهم. وبالنسبه للوليدات اللي حساسين بزاف بحال ولدي انا، هاد السيرو البنات راه يصلح لوليداتكم، غير شريوه ليهم وما غاديش تندموا. هاد السيرو بهاد العشبه هادي، بهاد العشبه هادي البنات زوين بزاف، خالي من السكر، خالي من الكحول، خالي من الملونات، للبالغين وللاطفال. انا هذاك المشكل اللي كطيح فيه ولدي ديال كيفاش كيضربوا البرد، غنتقاد باش نهضر معكم على خاطري. دابا ولدي كيفاش كيضربوا البرد، مثلا انا كنبدل ليه وكنقص ليه. صافي كيضربوا البرد، ديتو الحمام ما لبستوش مزيان اولا خرجتو لبرا في الفوطه او لبسو كيضربوا البرد، دوشت ليه في الدار يضربوا البرد. يعني الا ما حضيتش معاه، ولدي من داك النوع اللي حساس في ساعه كيشد فيه البرد. وكاع الدراري الصغار هكاك، وبعض المرات كتجي غير ديك الكحه بلا حتى شي حاجه كتكون جافه، فهذا كيصلح لهذيك الكحه اللي كتكون جافه، وكيصلح كيرطب النيوفه وكيرطب الحنجره وكيهبط هذاك السعال اللي كيكون. بالنسبه للكحبه العامره وداك الشيء كيصلح لها، يعني كيعودوا النيوف دايزين دايزين دايزين، صافي كيصح الولد ما تيبقاش هكاك داك الشيء عامر ليه صدرو داك الشيء. كيف ما كتشوفوها غنقربوا لكم، مسيل للمخاط، مضاد للتشنج، مخفف للسعال. سكرينيوها البنات. راه بعض المرات والله الا كتكون المزاحمه والمضاربه عليه ما تيبقاش. يعني واحد المره مشيت لافارماسي هكا فواحد الوقيته معطله، وقلت لها عافاك عطيني بروسبان. قالت لي شوفي كاين غير واحد موصيني عليه واحد السيد، ما نقدرش نعطيه لك. قليل اللي كيعرفوا هاد السيرو زوين. انا بعدا كنت كنعطيه لولدي ملي كانت عنده ديك عام، كنعطيه معلقه صغيره ما عامراش من مورا كل وجبه هكا كنعطيه ليه. وتل دابا باقا كنعطيه نفس الكميه، واخا كيقولوا غتكون زايده شويه، ولكن انا كنعطيه نفس الكميه، ولكن الحمد لله كيعطيه دائما النتيجه. خذوا البنات هاد السيرو هذا. داير 30 درهم. عرفت فين هو الثمن؟ نشوف الثمن ديالو. ها هو الثمن ديالو البنات، داير 30 درهم. وسيروا واعره البنات، قسما بالله ما غادي تندموا فيه، غيعطيكم النتيجه. انا ولدي تيكون تبارك الله ما شاء الله تيكحب. ديك الساعه كنعطيه ليه في الصباح في الغداء، صافي في العشيه كتكالما ديك الكحبه وكتحس بالدري اليز. حيت كاينين شي سيروات يا ربي تسمح لي منهم ما تيعطيوكش نتيجه، كتبقى غير كتشربي تشربي في السيروات والو. كيف ما قلت لكم الثمن ديالو راه مناسب. بصراحه الله هذا السيرو انا ماشي اكتشفته غير بوحدي، واحد بنت خالتي هي اللي قالت لي زعما هكا نولي نستعملو، حيت بنتها حتى هي كانت كتمرض بزاف وما خلات ما جرباتش السيروات. يعني الانسان كتكون عنده هكا تجربه، ماشي بحال يلا كتبداي كتكتشفي راسك.
ها هي هاد القريعه الصغيره دايره 30 درهم، وكاينه مكبر منها، ولكن الانسان من الاحسن ياخذ غير هاكا قريعه صغيره باش ولدك كيفوتو الحال هكا يضرب عندك غير شهر صافي كتلوحي السيرو ما تيبقاش. المهم هذا هو السيرو كيجي بحال هكا زوين، انا بعدا كيعجبني. الله ينجينا ونجيكم من الامراض والله يحفظ لكم وليداتكم. غير هو الانسان كيبغي يدير دوك الاحتياطات ديالو اللازمه باش هكا لا وقعت الافات ولا وقعت شي حاجه لا قدر الله الانسان يعرف شنو غيعطي للوليدات الصغار. والوليدات الصغار ضروري خصنا يكون عندنا في البيت القوي البات، يكون عندنا ميزان الحراره بالنسبه للبنات اللي يلاه بداو. حتى انا بغيت نقول لكم يلا بديت، ولكن انا ما شاء الله واحد 3 سنين ونص هكاك ديال الزواج يعني خديت فيها واحد التجربه في الاول انا ما كنتش كنعرف. كان مثلا وليت طلع لي السخانه ما كتلقى عندي لا قوي البات لا والو في الدار، ما عنديش ميزان الحراره، عاد كيبدا راجلي كيجري وكيمشي كيشري داكشي. ايوا خواتاتي يكونوا على بال وما ديروش نفس الغلط. ضروري ما يكون عندكم نتوما احتياطات هكا قوي البات في الثلاجه، سيرو تاع حراره ولا تاع الكحه في الثلاجه. ضروري يكون عندكم هادشي، تكون عندكم واحد لا فارماسي صغيره في الدار عمروها غير بداكشي داكشي اللي تيكون مهم، حيت الدراري الصغار ما تيعلمش المرض ملي تيجيهم. خاصنا نكونوا حنا على بال وعارفين شنو تنديروا. ايوا كيف ما قلت لكم هاد السيرو راني شريته البارح، ولدي كنت بدلت ليه، ماشي بدلت ليه، نقصت ليه الحوايج، جاني الجو بحال سخن صافي ونقصت ليه من الحوايج وصافي. كيبان لي الدري بدا كيكحب وكنت خرجته شويه ناض البرد صافي تما فين ولدي مرض ليا بالكحه وليت يكحب. سمحوا لي على هذا الفيديو كنصوروا لكم في الليل، دابا شي 2 تاع الليل هكاك، وتفكرت هاد السيرو قلت علاش ما نتقاسموش مع الاخوات. الله يسمح لينا من الوالدين، والله الا اللي جات في الصحه كضر واللي عندها الوليدات هكا حتى هي كتكون كتعاني. والوصفه اللي كندير لولدي انا اغلبيه البنات في البرد هو هذاك سميتو فليو كارم. فليو كارم كنشدو كنغسلوه هو الاول وكنغليه مع الحليب، وتا كيبغي ينعس الوليد وكتعطيه ليه هكا كتحسي بصدرو دفا والصباح كيولي بخير وعلى خير. ايوا يا البنات هادشي راه على تجربه تداز عليا، عاد تعلمت هادشي اخواتي، انا ما كنت كنعرف والو والله الا ما كنت كنعرف حتى شي حاجه. كتبوا لايك واشتراك وشي تعليق زوين واخا غير قليبات ولا وريضات، وكنتمنى لكم السعاده ان شاء الله في حياتكم، والى فيديو اخر ان شاء الله.